قصة مدينة النحاس التي بناها الجن لسيدنا سليمان. في فيافي الأندلس بالمغرب الأقصى قريبا من بحر الظلمات، بلغ عبد الملك ابن مروان عن خبر مدينة النحاس، فكتب رسالة إلى موسى ابن نصير قال فيها: لقد بلغني خبر مدينة النحاس التي بناها الجن لسيدنا سليمان، اذهب إليها وأكتب لي ما ترى من عجائب هذه المدينة. خرج موسى ابن نصير ومعه ما يقرب من 2000 فارس من جيوش المسلمين وعددا كبير من الذين يعرفون الطرقات. مشى الجيش على طريق غير مسلوك لمدة 40 يوم حتى وصلوا مدينة بها أشجارا كثيفة وعيون من المياه وبها حيوانات. قال موسى ابن نصير للجنود: خذوا حذركم، المدينة بها حيوانات ووحوش. وبينما هم يمشون في هذه المدينة إذ رأى الجنود قلعة كبيرة من النحاس، فقالوا لموسى ابن نصير: هذه هي المدينة التي نقصدها. اقترب الجيش من المدينة وأخذوا يطوفون حولها حتى يجدوا باب أو مدخل للمدينة، فلم يجدوا لها مدخلا. وقف الجميع يفكرون في حل حتى يستطيعوا الدخول لهذه المدينة ويكتشفون ما بداخلها، رغم أن أسوارها عالية جدا، ما يقارب من 300 زراع. اقترح بعض الجنود وقالوا: نحفر تحت الجدران. فأخذوا يحفرون لمدة يومين حتى خرج الماء ولم يصلوا إلى آخر الأثاث. قال موسى ابن نصير: احضروا خشب من أشجار المدينة واصنعوا سلما كبيرا كي نصعد عليه فوق السور ونرى ما بداخل المدينة. صنعوا الجنود السلم، وقال موسى ابن نصير: منكم يصعد ويأتينا بخبر هذه المدينة وادفع له ديته 1000 دينار أن رجع أو لأولاده إن لم يرجع. قام أحد الجنود وقال: أنا من يصعد ويأتيكم بالخبر. صعد الرجل، وعندما وصل آخر السور نظر بالداخل فأخذ يصفق ويضحك بصوت شديد ورمي نفسه داخل المدينة. وسمعوا أصواتا غريبة من الداخل وضجيج. تعجب الجميع مما فعل هذا الرجل، فقال موسى ابن نصير: منكم يصعد ويأتينا بخبر هذه المدينة وله مثل ما كان لصاحبه. قال رجل: أنا من يصعد يا أمير. صعد الرجل الثاني، وعندما وصل آخر السور نظر بالداخل فأخذ يصفق ويضحك بصوت شديد ورمي نفسه داخل المدينة. وسمعوا أصواتا غريبة من الداخل وضجيج. اشتد الأمر غرابة وتسرب الخوف داخل الجنود. فقام رجل وقال: أنا من يصعد ويأتيكم بالخبر، ولكن اربطوني بحبل، وإذا رأيتموني أصفق واضحك شدوا الحبل. صعد الرجل والحبل مربوط حول محزمة. وعندما وصل آخر السور نظر بالداخل فأخذ يصفق ويضحك بصوت شديد وذهب ليرمي نفسه، والجنود يجرون الحبل حتى قطع الرجل نصفين، النصف الأول داخل المدينة وهو من الرأس إلى آخر بطنه، والنصف الثاني خارج المدينة. وارتفعت الأصوات بالداخل. عندها عرف موسى ابن نصير أن هذه المدينة يسكنها الجن ويقتلون كل من يريد الصعود إليها. أمر موسى ابن نصير بالرجوع. فقالوا: يا أمير، لا نصط بيضاء يوجد على مشارفها تمثال على هيئة رجل يمسك في يده لوحة مكتوب عليها: ليس ورائي مذهب، لا تدخلوا هذه الأرض فتهلكوا. قال موسى ابن نصير: كيف لأرض بيضاء بها زرع وماء يهلك فيها الناس؟ فأمر بعض العبيد أن يدخلوا هذه الأرض ليرى ما سوف يحصل لهم عندما يدخلون. فدخلوا العبيد، وإذ بهم يجدون النمل الأسود الضخم يهجم عليهم. فتركوا أحصنتهم وخرجوا بسرعة والكل في حيرة. فقال الإدلاء: يا أمير، علينا أن نسير من الجهة اليمنى من المدينة.
وعندما وصلوا جهة اليمين وجدوا ألواحا باللون الأبيض منقوش عليها أخبار الأنبياء والملوك والفراعنة وأخبار محمد صلى الله عليه وسلم، وأخبار أمته وما بهم من كرامات. ووجدوا بحيرة بها الكثير من الطين والقليل من الماء، ويوجد بداخلها توابيت على هيئة طريق إلى الناحية الأخرى. قال موسى ابن نصير: افتحوا أحد التوابيت لنرى ما بداخلها. فلما فتحوا التابوت إذ يخرج منه دخان، ومن بين الدخان يخرج صوت يقول: سامحني يا نبي الله سليمان، لن أعصك ثانية. أمر موسى ابن نصير أن يتوقفوا عن فتح التوابيت على الفور عندما علم أن جماعة من الجن قد قام سيدنا سليمان بحبسهم في هذه التوابيت، فنادى لصلاة العصر، وبعد أن انتهوا إذ بهم يرون رجل يخرج من الماء ويقول لهم: السلام عليكم. هاجت الخيول وفزع الجنود، وقيل له: من أنت؟ قال: أنا جن حبسني سيدي سليمان، أنا والكثير هنا في هذه البحيرة، ولما سمعتكم حسبتكم ذلك الرجل الذي يمر علينا مرة واحدة كل عام. قالوا له: من هذا الرجل، وكيف يأتي في هذا المكان المخيف لوحده؟ قال له الجن: أظنه الخضر عليه السلام. قال له: وأين يتجه؟ قال الجن: يذهب من هذا الطريق. قال الإدلاء: أيها الأمير، هذا طريق غير مسلوك، وهناك خطورة علينا. قال موسى: ليس أمامي خيار إلا هذا الطريق، فلو رجعنا من حيث أتينا لهلك الجيش، لأن الجن قد حال بيننا وبين العودة من هذا الطريق، كما أنني أريد أن أمر من نفس الطريق الذي يمر منه الخضر عليه السلام، ونرى ما فيه من عجائب. توجه الجيش في هذا الطريق حتى حل الظلام، فقال الإدلاء: علينا المبيت هنا حتى لا نضل طريقنا ونقع في المهالك. وبالفعل عسكر الجيش في هذه المنطقة، ولكن حدث شيء غريب. كان أحد الأشخاص الذين القوا بأنفسهم داخل المدينة ينادي عليهم ويقول: يا أمير، لا تكملوا طريقكم، ارجعوا ارجعوا ارجعوا. ومن العجيب في الأمر أنه صوت الرجل الذي قطع النصفين. قال موسى بن نصير أنه جن لا يريد أن نكمل الطريق. وعندما طلع الصباح أكمل الجيش طريقه. وصل الجيش بعد يومين إلى مكان يبدو عليه أنه مسكون بالبشر، ولما اقتربوا منهم وألقوا عليهم السلام لم يفهموا ما يقولون، وإذ بهم يتكلمون مثل الطير ويريدون أن يأكلوهم. قال أحد الإدلاء: يبدو أنهم سلالة من قوم منسك الذين ورد ذكرهم مع ذي القرنين، فخرج من بينهم رجل يتحدث العربية وألقى عليهم السلام. فقالوا: من أنت؟ قال: أنا ملك على هؤلاء القوم منذ 12 عام. فقال له موسى ابن نصير: كيف أتيت إلى هذا المكان؟ فلم يجيب عليه، ولكن قال له: خذ جيشك واتجه من هذا الطريق. قال له موسى ابن نصير: هل يمر عليك الخضر كل عام؟ فلما يجيب عليه واتجه بالجيش إلى المغرب مرة أخرى من الطريق الذي دل عليه الملك، وأرسل رسالة مكتوب فيها كل ما رأى من عجائب. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.